تحية متجددة إليكم مشاهدينا في حصة الهدرة فوت التي تأتيكم مباشرة عبر قناة نوميديا. نواصل الحديث عن المنتخب الوطني وودية تونس. التشكيلة الأساسية التي ستدخل مباراة الغد. الحاج عدلان توقفنا عند لكحل، الآن تحدث عن بالرحمة، هو أيضا أمام فرصة كبيرة لأنه راح يلعب في تشكيلة أساسية. اكزاكتومون نظن كيما تكلمنا على كي جا قلنا بلي يلعب مع براتيكمون لا ديفونس لي ديفونسور اساسيين راح يكونوا ولا ممكن يكونوا اساسيين في الكاس الافريقيه ان شاء الله. بالرحمه عنده فرصه يلعب مع محرز ويلعب مع بونجاح قدامه فغولي وطايدر. نظن بلي هاد لي زيليمون كاع خليوها باش يديروها في دو بون كونديسيون ودير سيزون هايل على كل حال في ليغ دو انجليز ياك رشيد ان شاء الله. نظن بلي يمكن سي بلون تكنيك لعب لاباس به. هو نظن بلي بالماضي داروا في المباراه تاع غدوه ان شاء الله مع هاد اللاعبين باش فريمون يشوف المستوى تاعو الريال اللي يقدر يتكل عليه غدوه ان شاء الله. واحد كيما هذا نظن بلي عنده حظوظ كبيره باش يكون في 23 اللاعبين اللي يمشوا لكاس افريقيا. سامر بلي كاين 24 ايكيب عندك ان تور زايد يعني بارابور ان كان افيك سيز ايكيب سي با لا ميم شوز فوالا باش تشوف. وثانيا ونتلاقاو ان شاء الله الا ربي يطول في العمر نتلاقاو في البلاطو نشوفوا لعبه الكواليس. عاد كنت عندو الكومبيسيون كاف ماشي فيفا هذه. تشوفوا الماروك ليجيبت هذا بور ما هاد لي دو هما اللي عندهم حظ يدوا لا كوب دافريك. مصر عندها التاثير تاعها السياج تما وهي تحتضن اللي كاين بينها وبين لاكاف ميم في عهد حياته. الماروك حاكمين احمد في يدهم، هما اللي صنعوه هما اللي داروه يأتمر بامرهم. نشوف اليوم مام التوانسه عندهم هذاك طارق بوشماوي في فيفا وعنده تاثير. حنا عندنا ابسون. حنا الجزائر سو البلان فوتبوليستيك في لاكاف رانا خارج مجال التغطيه. يعني هنا الكواليس يعني المروك يخلطوا والمصاروه يخلطوا واش من هما الكواليس هذوما يعني ما يخلطش يمبوزي لي زاربيت ويأثر على لي زاربيت كيما يحبوا هما باش هما يلحقوا ادوار متقدمه. في المستوى هذا وقت طارق بوشماوي 2013 راهو كي كان قوي حنا نعتبر قوي في لاكاف. طارق بوشماوي كان حاكم الاربيتراج على ليبوك في لاكاف. طحنا في الجروب تاع تونس وخسرنا على تونس اكوز دي زاربيتر وتونس ما جازتش كومبارازار. خسروا مع طوغو ما ربحوش الماتش وما جوش دوزيام تور ربحونا وخسرونا الدوزيام ماتش ما جو بونس مع طوغو نحونا دي بينالتي. راهو كان قوي ومع بوشماوي كان جوست برك رئيس لجنه التحكيم وما قدرناش. ايماجين تو اليوم المنظومه تبدلت في الافريق. المروك قويه مصر قويه بوشماوي الباز في الافريق. اليوم شوف برك لي زاربيت سي لا ايتي سسبوندي ان ماتش سون بوبليك مع الترجي باسكو الترجي عابي تشالفي لا سسبوندي سي بارابور للتوانسه. احمد داروه المروك وعلى بالك المره الكامله اليوم يلحقوا ادوار متقدمه. نقول لك بيتيت سو فوتبوليستيك مليح ولكن ما شكيتش انا لا اعتقد ويخطئ من يعتقد انه الجانب الكروي هو اللي يخليك تدي لا كوب دافريك. شيخ عبد النور كوا رفيق وحيد اللي احنا في الكواليس وزاد دخلنا قال لك مصر والمروك يلعبوا مليح في الكواليس. تدخل في بعض الحوايج صح. الكواليس ماهوش من اليوم، الكواليس من زمان حتى في كاس العالم. حتى في حنا نذكروا في 82 le fameux match Allemagne Autriche. On a la FIFA, c'est là où ils ont changé un peu les règlements de la FIFA. Ils ont commencé à faire jouer les matchs de qualif à la même heure. Mais en 84, l'Algérie, Nigeria, elle a peut-être à Ghana. Mais c'est-à-dire, non, ce que je voulais dire, c'est que les coulisses existent depuis toujours et elles continueront à exister. كاس العالم والله في كاس افريقيا يعني الكواليس كاين. باش نقول لك انا نعطيك الواقع تاع الافريقيا نعطيك الواقع. اليوم الماروك علاش توزن؟ الماروك علاش توزن؟ ادريس اكي حكم. احنا ماناش نوزنوا درك رفيق. ما توزن الذبابه توزن اكثر من دوك. ما كاش كنت اليوم ما سيسبونديو لك لي زاربيت تاعك راه ينتميديوك. حنا فتحت الناقوس واحد اخر يعني شكون اللي راح يدافع علينا احنا رفيق في هذا الوقت؟ يا وزات شي ماشي موش فاهم اصلا البعد هذا تاع التواجد في لي زانستونس البلان افريكان. لا حابس في الخطابات الشعبويه، حابس في البروجي تاع الاكاديمي يسوق الوهم للجزائريين. او ديبي اذا كان عنده استراتيجيه يعني استراتيجيه دوليه باش يكتسح افريقيا، خاصه انه ما عندناش ولا عضو في المكتب التنفيذي تاع اللاكاف. يا اخي الترشيح ما بعتوش في لي ديلي. انت تشوف نورمال رئيس الاتحاد ما قدرش يبعث بريه
ان فاكتور يلحقها لك في الوقت، هو ما قدرش يبعث بريه. كيفاش هذا اليوم يلباس مع لي زافريكان لي ريونيون ما كاينش يروح كتقول وكاله سياحيه اليوم يبعث الامين العام، غدا يبعث عضو المكتب الفيدرالي، غدا يبعث بريزيدون، شافوها بطريقه اخرى. رانا بعد شوف ببقاء زدشي راح تشوفوا ايام سوداء للكره الجزائريه. عندنا موضوع هذا بعد رفيق، نتحدثوا عن الماتش تاع تونس. دائما تونس شيخلي تعتبر الشبح الاسود للجزائر، ما فزناش عليها منذ مده، وهي اللي يعني لعبتنا لعبه في الماتش تاع كوب دافريك في 2013 في جنوب افريقيا. صح. يعني لازم نديروا لها حساب في هذا الماتش رغم انه مباراه وديه. لا هي دابور سان ديربي، خلينا ندق بات نوار ولا ماهيش بات نوار. Mais justement, l'entraîneur national, il a demandé à jouer contre la Tunisie par rapport à ça. C'est une équipe qui ne réussit pas beaucoup. Donc on va voir quelles sont nos capacités aujourd'hui, demain face à eux. نروحوا نتحدثوا بات نوار سمير ما نظنش لا جينيراسيون تاع 80 كانوا هاد لي ديرنيير زاني فوالا هاد 10 سنين الاخرين حتى في دي ديفيكولتي باش نديروا حتى ماتش معاهم، حتى في ميم او نيفو دي كلوب، حتى في الشان في 2010 في السودان نهزمنا معاهم في ضربة الجزاء 2011 سمير واحد يكون صريح ماشي البلان كاليتي يعني جوار انديفيديوال لا كوليكتيف توانسه تقدموا علينا بالمنشآت والامكانيات اللي عندهم كما زاد قال واحد، حتى هما يسون امبلونتي او نيفو د لاكاف، وين لما يكونوا عندك ناس يعني اللي عندهم كلمتهم راشي اللي لا بور كونفيرمي، حتى انت ديروا عليك في التيرا وما تخافش باللي يقدروا يخدموا لك لي ماتش اون دور دو تيرا. نعم نبقاو الشيخ في الماتش تاع تونس، وانت كنت في 2013 بجنوب افريقيا، كنت تما تشوف باللي المنتخب التونسي تبدل من مقارنه بهذاك الوقت تاع دركا، وتشوف بلي كومبلكس يعني المنتخب التونسي. حتى هنا الفريق تبدل، لا حتى هنا الفريق تبدل كثير. يعني مالغري تبدل عندنا عقده مع التوانسه، تكون دائما عقده. بون سي بتات ان بو بسيكولوجيك دخل مع الجيل هذا كما قال الحاج عدلان زمان، حتى احنا في وقتنا كانوا خارجين فينا في المنتخبات التوانسه 78 نحن لا كوب دي لا نهضر لي زاني 70 وقت اللي كنا 77 نحن لا كوب دي مون 78 فوالا. دونك هي حاجه مليحه ان شاء الله. غدوه نقدروا نخلفوا الطار ان شاء الله ان شاء الله. حتى هما عندهم بعض لاعبين اساسيين مش موجودين في التشكيله الاساسيه. لا الحاجه اللي سمير هذا الماتش فقط المستوى تاع المنتخبات. هذا الماتش هذا سمير الحاجه المليحه سيك نظن باللي بالماضي غدوه راح تبدا لا كوب دافريكا، باسكو هذا الماتش هذا يقدر يدخلوا في الكان اكزاكتوم، يقدر يدير له حساب مع التيراج هيكون الشهر الجاي ان شاء الله. نروحوا نشوفوا مستويات المنتخبات، والمنتخب الجزائري اللي في المستوى الثاني. الياس ان كان يمكن الجدول اللي متابعه نعم هي مستويات المنتخبات. نعم مصر يعني البلد المنظم، غانا، تونس، كوت ديفوار، الكاميرون في السنغال، المغرب، نيجيريا، جمهورية الكونغو، الجزائر، مالي، غينيا. نعم يعني هنا الشيخ عبد النور نقدروا نطيحوا مع تونس نورمال في كوب دافريك، راه هي في المستوى ممكن في القرعه ممكن. نعم ممكن يعني اختبار حقيقي غدا يعني التوازن مع المنتخب ولمعرفه قيمه المنتخب الجزائري. كل مباراه وديه اختبار، حتى لو كان مع بلاد اخر. ما نظن هذا طبع خاص. نعم. تسمى هادو جيراننا، وكما قال كاين شحنه ما بيناتنا، ان شاء الله تكون خير وخلاص ان شاء الله. شوف الحاج كيفاش تشوف في المستويات، يعني هذه الجزائر في المستوى الثاني لي درو بارتيسيباسيون يعني اكزاكتومون هذيك هي رشيد رجراج. وهم شوف المرشحين وين راهم عندنا اللي راهم في المجموعه المستوى الاول شابو. ما كاين ثاني في الدوزيام شابو كاين المغرب، كاين المغرب شوف لي شابو. شوف نقول لك كاين المغرب ايجيبت المغرب يعني تشوف التصريحات تاع المدرب التونسي جيراس ما رشحش يعني المنتخب تاعو، ما رشحش منتخب تونسي رفيق. الضغط جيراس واش حيقول لك؟ جيراس اول تجربه تاعو مع منتخب عربي. فهمت؟ جيراس واش قال لك؟ قال لك الى حد الان
ما جاوش لي كارت فينال بور لوي الا كان راح دومي فينال كوم سي ربح هذه الكاس هذه بيان سور هو سان اونترينور يل ديفون سي سا ما يديرولوش ضغط زياده رشيد يقولوا له حنا اودولا دي كارت ما تلعب لي دومي يتلحق لي دومي فينال تو تي بوسيبل اوزمون. وتقريبا الشيخ عبد النور كوا راهم يرشحوا السينغال يعني بالماضي يتحدث عن السينغال ويعتبروا اقوى المنتخبات في افريقيا من اقوى ماهوش من اقوى. انا كما قالوا اسمو المغرب عندهم فريق قوي، مصر عندهم خلينا من كواليس مصر عندهم فريق قوي، حتى تونس عندهم فريق قوي. احنا بربي ان شاء الله نكونوا قويين في مصر. كاين السنغال، كاين كوت ديفوار، Cameroun. Ils sont en train de. Ils ont une nouvelle génération. Ils ont une nouvelle génération. C'est une métamorphose pratiquement totale. Les mondialistes, عبد النور نظن les mondialistes هما اللي يقدروا يكونوا لي فافوري في لا كان. وكيف نحضر السنغال سمير، السنغال عندهم فريق في 3 كومبارتيمون لاباس لا تونيزيا ليبوك ان 2015 لا كان اللي ما داروش الماروك وداروها في لاغيني ايكواتوريال جو بونس سي حياتو سيتي لا ديرنيير مينوت داروها pour jeter une fleur le président de la Guinée équatoriale تحت تونس مع لا Guinée équatoriale اربيتراج سكوندالو وربحوا لا غيني لانه فيها لعبه الكواليس اللي تتحكم. انا بور موا شي فريمون كونفانكو بلي ميزا بار مستوى المنتخبات اكيد الحراره اللي يتكلموا عليها اكيد انه la différence c'est qu'il va y avoir le VAR. Peut-être qu'avec le VAR les choses peut-être peuvent changer sur certaines situations de jeu. نعم. وكيف يحضر أو سيحضر المنتخب الوطني للكان؟ نستمع إلى ما قالوا رئيس الاتحادية خير الدين زوتشي لتلفزيون الجزائري. راح يبدا الناخب الوطني بتربص في الجزائر وبعدها راح نمشيو للخارج، لان علاش حابين ثاني يظن بان خارج الى مصر او لا خارج خارج مصر، يعني نروحوا للبلد وين يكون يعني تكون الحراره يعني متقاربه مع المناخ والحراره يعني المصريه باش نخليو يعني اللاعبين يكونوا في بالنسبه الان ما حددناش المكان. الجو مشابه لمصر لازم يكون ما يقدرش يكون في اوروبا. ما على كل مازال ماهوش محدد، ولكن ماهوش محدد. راح تكون مقابلات وديه قبل خارج تواريخ فيفا طبعا. لا هي في توقف البطولات على كل. راح تتوقف البطولات وقبل يعني وكل اللاعبين راح يجيوا للفريق الوطني، وانا ذاك يعني راح تكون مقابلتين اظن وديه قبل يعني بدايه كاس افريقيا ان شاء الله. ان شاء الله. الشيخ عبد النور كوا كيفاش يكون التحضير؟ زوتشي قال لك انه التربص سيكون واحد في الجزائر وواحد يعني ما هدرش المكان تاعو. الناس تقول والله المصادر اللي عندنا تقول لك سيلعب في او سيكون تربص سيكون في قطر نظرا لارتفاع درجه الحراره بين قطر ومصر اللي ستكون ممكن في الخليج على كل حال. هي لي تمبيراتور اون فا با لي ان افريك فير اون بريباراسيون. نظن بلي كاين قطر، ممكن لي زيميرا، ممكن السعوديه ولاش لا. نعم. معلش يخبيو راح يديروا تربص. هذا كلش ماهوش متحدد. ماهوش متحدد. دونك حتى الناخب الوطني قطر والامارات هم لك لي دو بي اللي يقدروا يستقبلوا يقدروا يروحوا يديروا فيهم التربص. هل الوقت هذا شهرين رفيق وحيد قبل الكان مازلنا ما حطيناش مخطط اللي يعني للتحضير بالشكل الجيد للبطوله هذه؟ المفروض احنا نعرفوا من الاول وين نحضروا تربص. لادفيرسير كي تقول لي قبل لاكان جو كومبرون يعني كما قلت اليوم قاعدين يلعبوا مع تونس في لاكان واليوم يلعبوا مع ماتش امريكا. قال لك نستناو التيار الرسول باش نحددوا المنتخبات اللي نواجهوها جوست قبل لاكان، ولكن برنامج التحضيرات من المفروض يكون جاهز لانه عندنا مده. هو اللي حد الان مازال ما لعبالوش يعني ما لعبالوش مع من لعبوا وما لعبالوش وين نديروه. مع من تلعب قبل لاكان جو كومبرون حاب يلعب مع دي زيكيب اللي حيلعبوا لا كوب دافريك لازم يستنى قادر يلعب مع لو ميم شابو ماشي يطيح معاهم سيرتينمون، ولكن على الاقل برنامج التحضير يكون جاهز. نشوف في 2010 كي هضر على الحراره يعني مانيش ان سبيسياليست يقول لك نروحوا بمكان وين كان الحراره. نشوف استعداد على 2010 تلعبت لا كوب دافريك في انغولا وكانت سخانه بزاف، لكن التحضير دارهم في اوروبا في البرد والناس لابريس حنا هضرنا عليه قلنا سو ني با نورمال. عطاو اون اكسبليكاسيون سيونتيفيك لطريقه اجراء التدريبات في مناخ يختلف على من درجه الحراره على ما هو عليه في الدوره النهائيه. اون فان كونت وصلنا حتى انتونسيتي طرافاي فوالا يقدر يخدم كيما يحب. الشيخ عبد النور كوا انت تعرف الخليج مليح، كيفاش راح تكون يعني السخانه في جوان وفي ماي فوق التحضيرات وكيفاش ايضا في جوان تكون الحراره في الخليج من 40
40 والفوق حتى 45 في الرياض كانت توصل حتى 50. نعم يعني بنسبة كبيرة راح تكون في قطر. ايه ممكن انا نظن ما كانش اختيار اخر. نعم البلدان واسمه بلدان افريقيه ما كانش ما تساعدناش بلدان افريقيا. حنا كنا نشكيو من افريقيا وقت اللي نشاركوا في الرطوبه في الرطوبه وحتى في الملاعب وحتى في هنا نظن بلي تقريبا المعصر اسكو المناخ كيف الشيخ في قطر وفي مصر؟ مش كيف لا مش كيف راشد كاين ليميتي شوف السخانه اللي كاينه في قطر ولا في الامارات ما كاينش كيما هما كثر من القاهره بزاف. انا نظن احسن المناطق للتحضير هما مدينه جده مثلا في السعوديه. جده يعني على مصر جده تقريبا نفس المناخ مع مصر خاصه يعني مع منطقه على البحر الاحمر عندهم يعني نفس المناخ. تلقى في القاهره 3-4 درجات زايدين على مثلا على جده. هذا كان يعني بصح الموا جوان خلينا من الحراره الرطوبه كاينه في جده تلعب دور كبير الشيخ. حتى في القاهره كاينه رطوبه يا جماعه باش نفهموا. كي لكن في قطر الحاج اسمح لي في قطر كاين ملاعب مكيفه ممكن انه تكون تحضيرات. او في مصر ما تلعبش في دون دي كونديسيون ريال. لا بس هما النخب الوطني راهو يتردد بالك من ماتش وين راح يدير تربص باش يحوس على مباريات وديه. لازم له حتى ما تكونش تواريخ الفيفا فيها. ما راح تكونش تواريخ الفيفا يعني. بعض البطولات تكون قد انتهت خلاص. بالضبط هو بالك يسنى يشوف بالك حتى القرعه. القرعه اللي تكون 12 ابريل. دوطر ناسيون وحده القرعه دوطر ناسيون يكونوا قراب. كاين اللي يكونوا بالك في الامارات واللي يكونوا في قطر يقدر يدير معهم يتفاهم معهم باش يديروا مباراه وديه مليحه ليهم في زوج. نظن بلي هذيك اللي ما مدوش التاريخ ولا ما مدوش المكان اللي راح يديروا فيه التربص. رفيق تشوف انه المدرب هو اللي ديسيدي ماشي رئيس الاتحاديه؟ لا ماشي المدرب هو اللي ديسيدي. اسمه رئيس الاتحاديه عليه يخلص 16 هذا مكانه. نعم يعني كل شيء خاصه مع بالماضي ما نظنش بالله راح يدخلوا له في الصلاحيات تاعو وفي البرمجه اللي راح يحضر بها كاس. فيها يعني معايير يعني تتجاوز رئيس الاتحاديه. مثلا 2017 كنا نهضروا على الرطوبه. نعطيك يعني واش كنت نقرا شويه في لا بريس ايترونجير. ليبوك حنا قلنا كاين الرطوبه في الكابون. كاين الرطوبه واش نعرف على حسب لي سبورتيف يقول لك تروح في بلد عنده الرطوبه لو تلعب ان ماتش وتولي تروح دون لي 48 اور تلعب وتولي ابري لو تروازيام جور سير بلون فيزيك تنهار. لازم لك 10 ولا 12 جور جوسكا 15 جور باش تريكيبري وتولف الرطوبه. حنا مسيدي موسى طياره ديريكت للكابون. نعم ديريكتومون الكابون شدينا لي بريمي جور تاع الستاج ومن بعد ليكيب تاعنا خلاص سير بلون فيزيك رحنا يعني اون بلي كومبيتيسيون ضعفنا. بار كونتر ايرفي رونار مع الماروك خدا ليكيب تاعو الستاج تاعو ماشي في الماروك. حنا درنا في الجزائر في سيدي موسى راح لقطر جو بونس ولا الامارات. فوالا الامارات عندهم نفس المناخ مع الكابون يعني ايزون كونسومي هذيك لا فاتيك ديورون لو ستاج كي راحوا للكابون خلاص فاتوا لي 15 جور دخلوا جوست في المنافسه وداروا يبون تحسوا فيزيكمون وزيد كاينه حاجه مازال ما على بالناش ثاني المدينه اللي راح تلعب فيها الفريق الوطني. المناخ تاع القاهره والمناخ تاع الاسكندريه ماشي كيف تاع بورسعيد ماشي كيف سي با الميم كليما. يعني يبقى هنا ينتظر حتى تضبط القائمه ويضبط مكان اجراء مجموعه الجزائر يعني. على حسب نعرفوا النخب الوطني باللي مرتبط علاقته بالقطر حدود كبيره راح يكون التربص في قطر. بس عندهم خيارات عندهم ان بلان ممكن يقدر يلعب مع احتمالات كاين تكون كاين احتمالات يقدر يلعب مع ليكيب اللي راهو يكوتشيها بوقرا ممكن راهم تفاهموا باش يدير له ماتش تما كي يكونوا ستاج. نظن بلي هذو كاع راح يفالي متر في ستاج قبل ستاج باش لما يدخل التربص يكونوا عنده كاع هاد الموا جوان يكونوا كاع حبسوا على كل حال. يكونوا حبسوا تما الشامبيون يكونوا يحبسوا ابار تاع الجزائر وانا عارف ابار تاع الجزائر تقول لك باقي الموركان ولا مازال يلصقوا مع تاع العام الجاي. دارنا نوفيل قال لك 15 ماي لا 25 جورني ما على بالناش سياسي ستيف سياسي ابارامون راح يتريبورتا من لو دو سوف لك سون التليفون راح لو ناف راح يروح لو ناف. دوك نهضروا عندنا موضوع تاع تاجيل البطوله عندما نحكيو فيه فقط نروح نستمع الى تصريحات المدرب اسماعيل جليد من سويسرا الذي كان مع الزميل شهر عبيدي. السلام عليكم، تحياتي الحاره بسويسرا ونسلم على الحاضرين في البلاطو تاعكم وتحياتي الخاصه كذلك لصديقي حاج عدن.
فيما يخص المقابله ضد فريق تونس راح نشوفوا مقابله مستوى عالي، على خاطر راح نلعبوا مستوى اعلى من اللي شفناه. نلعبوا ضد فريق مستوى عالي، مستوى احسن، meilleur niveau meilleur que l'équipe de Tunisie. Certainement on va voir une autre équipe avec une autre philosophie de jeu. Puisqu'on parle de philosophie والسؤال تاع الصحفي ويهضر لي على ما هي الفلسفه بالماضي، بالنسبه لي سي ان بو مبكر نهضروا على الفلسفه. 5 مقابلات انا ما شفتش، مانيش مقتنع باللعب الجماعي تاع الفريق الوطني لحد الان. ما كانش ان ماتش ريفيرونس وفريمون سا ما بلو كوليكتيفمون. لا سيل شوز كي ما بلو كي ما سونتي او زيو، حاجه اللي عجبتني هي الروح القتاليه، هي روح المجموعه، l'état d'esprit de l'équipe, l'état d'esprit des joueurs, l'esprit d'équipe. C'est ce que je pense que Belmadi a su apporter à cette équipe-là. Maintenant, c'est très tôt. Belmadi il est au début de son travail. في بداية العمل تاعو. لازم له شوية وقت باش يلحق باش يجيب اللمسة تاعو pour apporter sa touche personnelle. نعم، كانت هذه آراء التقني الجزائري إسماعيل جليد المتواجد بسويسرا، واللي حيا الحاج عدلان تحدث عن مباراة تونس اللي تعتبر أهمية يعني كما تحدثنا عليها. ايوا احنا ثاني بالمناسبة نظن باللي يحوس على ماتش ريفيرونس الجمال بالماضي. سي فري كو جا في لي كونديسيون اللي دخل على المباشرة يعني في المنافسات الرسمية. وي اون تران ديسي دو ميتر اون بلاص التفكير تاعو كيفاش هو حاب يكون الفريق الوطني. راه يحوس يعني على لا بون فورميل. تشوف بدا الشونتي بدا من لاكس دو لا ديفونس دو كل حتى وسط الميدان اللي كان ديكوفرا شيتا من بعد تبليسالو. زيد حتى وسط الميدان وين شفنا بعض من التغييرات المناصب كيما فغولي اللي عطى ساتيسفاكسيون. بن زياد دوماج اللي ما راهوش اساسي في الفريق تاعو. اليوم طران دو شيرشي لا بون فورميل. ان شاء الله من القدام راح نشوفوا اللمسه كما قال اسماعيل تاع جمال بالماضي. ان شاء الله اللمسه تاع بالماضي، وان شاء الله المنتخب الوطني يكون جاهز للكان. سنعود للحديث عن تصريحات الرئيس أو رئيس الاتحادية الجزائرية خير الدين زوتشي والعديد من الأمور بعد هذا الفاصل الإشهاري.